زغوان، النجمة المتألقة بأشعة الماء، هي واحدة من أهم المدن التونسية، اكتسبت شهرتها من مياهها العذبة وطبيعتها الخلابة، إضافة إلى تعاقب الحضارات عليها. تقع زغوان شمال شرقي البلاد التونسية، على بعد قرابة 50 كيلومترا من العاصمة، يحدها شمالا ولاية بن عروس، وشرقا ولاية نابل، فغربا سليانة، وجنوبا ولاية سوسة الساحلية. تزخر زغوان أو زيكا، وهو الاسم الذي أطلقه الرومان على هذه المدينة، بالمناطق الأثرية والمعالم التاريخية، ولعل أهمها الأحناية الرومانية. فعند مرورك عبر الطريق الرئيسية انطلاقا من ولاية تونس في اتجاه زغوان، يجلب نظيرك الحناية، تلك الهياكل الأثرية الممتدة تقريبا على كامل المسافة بين الولايتين، فتقف أمامها منبهرا إزاء عظمة هذا الجسد التاريخي، والذي شيده الرومان على مدى 400 سنة بغية إيصال الماء من زغوان إلى قرطاج وأوتيك عبر عشرات الكيلومترات. وإذا أحصينا عدد الأحجار التي بني بها هذا المعلم الأثري، فإنها لا محالة تتجاوز أحجار الأهرامات المصنفة عجيبة من عجائب الدنيا، وهو ما جعل الرحال الشهير ابن أبي دينار يلقبها بأهرامات تونس، لما تتميز به من دقة في البناء ومن إعجاز هندسي لا يمكن أن يكون له مثيل في تلك الحقبة التاريخية، والتي تعتمد بالأساس في التشييد على الأجساد البشرية مع بضع معدات بناء بسيطة. ويبلغ ارتفاع الأحناية 50 متراً، ينحدر فيها الماء بصفة مدروسة بدرجة ميلان قدرها 0.29 درجة، ما يجعله يستمر في التدفق بصفة معتدلة، ويمتد على طول 132 كيلومتراً، أي من جبل زغوان إلى قرط حدش أو مدينة قرطاج الأثرية، وذلك دون بلوغ درجة سيلان عنيف. هذه المعجزة التاريخية والهندسية كانت ولا تزال محل جدل حول أسباب وكيفية بنائها، فقد اختلفت الأساطير المتداولة وتعددت في الجهة، فمنها ما يقول إن الملكة القرطاجية ذابت في حلاوة مياه زغوان عند زيارتها لهذه المدينة، فأبت أن تستحم وتشرب منها يوميا، وكان شرطها للزواج بالملك آنذاك أن يجلب لها المياه من زغوان، فأمر الملك حينها ببناء لحناية محمولة على أذرع تشق المدن وصولا إلى قرطاج، مستخدما في تشييدها العبيد والأسرى. أما الرواية الأخرى فتتلخص أن الرومان بعد أن خربوا قرطاج عانوا جفافا مريرا ومدمرا طيلة 5 سنوات تتراوح بين 123 و 128 ميلاديا، واستنفذوا فيها كل المياه التي كانوا قد جمعوها في الخزانات الحجرية. وصادف أن زار الإمبراطور الروماني أندريان ولاية زغوان تحت وابل من المطر المفاجئ، فأمر ببناء لحناية لجلب الماء من جبل زغوان، وتحديدا منطقة شفار غربي الجبل، وبذلك انطلقت أشغال هذا المعلم الفريد الممتد من جهتين منعرجا بين السهول والأودية. الجهة الأولى من عين بنت سعيدان في شفار بمسافة 33 كيلومترا، وأما المسافة الثانية فتمتد على مسافة 6 كيلومترات من رأس العين في معبد المياه بزغوان ليلتقي في المجرن، وهو مكان سماه العرب نسبة لاقتران قناتي الماء فيه. ورغم الأحداث الكثيرة التي تتالت على هذا المعلم عبر التاريخ والحروب والصراعات الرومانية الكثيرة، ورغم إهمال الوندال له ما تسبب في انقطاع نقل الماء، إلى أن الأحناية حافظت على شموخها وقيمتها، خاصة في العهد الحفصي وقدوم الخليفة المنتصر بالله الحفصي، الذي أمر بترميم الأحناية وإصلاحها لتصبح أفضل مما هي عليه، فتوزع الماء في عصره على مدينة تونس، وذلك خلال القرن الثالث عشر ميلادي، مستفيدا من تقنية عصره، كما قام بربط الأحناية بمنتزهات رأس الطابية وجنان أريانا وجامع الزيتونة، ثم طاله الإهمال مرارا أخرى لتجف مياهه طيلة عدة قرون إلى حدود القرن التاسع عشر،
حين أمر صادق باي بترميم الحناية مرة أخرى مع إقامة قنوات موازية مصنوعة من الصلب مدفونة في الأرض وفقا لنصائح خبراء فرنسيين. إلى أنه ورغم العناية المتفاوتة والمتباعدة منذ الاستعمار الفرنسي إلى اليوم، لا تزال الأحناية تتعرض إلى إهمال كبير، ما يجعلها مهددة بالزوال، خاصة مع غياب ظروف الحماية في المناطق الريفية والتي لا تولي أهمية كبيرة للآثار والتاريخ، حتى أن بعض المناطق أصبحت تستعمل الحناية كمصب للفضلات، ما يفقدها هيبتها ووقارها وما يجعلها تندثر جزئيا في ظل غياب عمليات الترميم والإصلاح خلال ربع القرن الأخير. كل هذا ووزارة الثقافة ومعهدها الوطني للتراث لا يحركان ساكنا لمنع ما يتعرض له هذا المعلم الروماني من إهمال واعتداء صارخ من قبل المواطنين، والذين استغلوا الثورة وانشغال الحكومة بالمشاكل السياسية ليقوموا بتوسيع منازلهم على حساب أحد أهم المعالم التاريخية للبلاد، غير مبالين بخطورة ما يقترفونه. تعتبر الأحناية بولاية زغوان دليلا قاطعا على عراقة المدينة وتغلغلها في التاريخ، ولكن إن لن تأخذ وزارة الثقافة الإجراءات اللازمة لترميم هذا المكان في أسرع وقت ممكن، ستبقى الصور وحدها هي الشاهد على وجوده. انتصار الشلي، العراقية الثانية، لبرنامج أحلى صباح من ولاية زغوان، تونس.